بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي ابواب رحمتك. سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين وارحم يا رب موتانا وجميع موتى المسلمين. هنبدا النهارده نكمل سلسله السيكونس وهندخل في الجيومتريك سيكونس. خليني اختصر كل اللي انا خدته كده في المرات اللي فاتت في الشاشه اللي قدامي البسيطه دي. طيب اول حاجه بس كده احنا خدنا الارثماتيك سيكونس، عرفنا ان المعادله بتاعتها هي ايه يا شباب؟ ايه زائد الان دي كده تحفظها، يعني ايه زي اسمك بالظبط وانت داخل الامتحان. حلو الكلام. طيب اول سؤال بيجي يقول لك استخرج لي الاي والدي. يعني مثلا هنا لو جه قال لك 3 زائد 4 ان مثلا، لو دي المعادله فالثلاثه هي الاي والاربعه هي الايه الكومن ديفرنس. تمام. برضو نفس القصه لو جاب لك 1 2 3 وهكذا، ففي الحاله ديت هتقول لي الواحد ده كده ايه يا شباب؟ هو الاي، والديفرنس عندي هنا هيبقى عباره عن كام؟ برضو عباره عن واحد. وصل الفكره؟ انت بتشوف الفرق بين ده وده. ده كده السؤال الثاني اللي ممكن يجي لك. ندخل في النقطه الثانيه. انا براجع بس بشكل سريع جدا. هو يسألك هي جيومتريك أصلا ولا أرثماتيك؟ وممكن هنا يجي لك السؤال بطريقتين، يعني يجي يقول لك 2 4 6 وهكذا، ويقول لك دي جيومتريك ولا أرثماتيك. طبعا دي أرثماتيك لأن أنا كل مرة بزود كام؟ بزود 2. وممكن يجيبها لك بالشكل ده، يجيب لك مثلا معادلة 3 زائد 4 إن مثلا. تمام. ويقول لك هل دي جيومتريك ولا أرثماتيك؟ طبعا دي برضو إيه يا شباب؟ أرثماتيك. ليه أرثماتيك؟ لأن معايا هي نفس الصيغة A زائد الN دي. اما الجيومتريك فهي بتبقى عمليه ضرب، يعني مثلا 2 4 8 وهكذا. ماشي. طيب نيجي بس سؤال هنا، السؤال ده ممكن يوقعك في الامتحان. يجي يقول لك لو انا عندي 3 ان دي كده معادله، يعني دي كده الاف اوف الان، او اللي بنسميها اي ان. لو اي ان اصلا بتساوي 3 ان، يعني لو دي المعادله بتاعتي، هل دي كده ارثماتيك ولا جيومتريك؟ طبعا واحد هيلاقيها ضرب فهيقول لك ايه، خلاص بما ان هي ضرب اروح اعمل ايه يا شباب؟ اروح اقول ان هي جيومتريك. اقول لك غلط، انت هنا هو مديك معادله. يعني ايه باشمهندس مديني معادله؟ يعني انا دلوقتي لو انا جيت اعوض في الموضوع ده كده هلاقي ان التلاتة ان دي اشبه ما يكون للايه؟ للاي زائد ان دي، لان المعادله الثانيه بتاعت الجيومتريك هتلاقيها بالشكل ده، اي ار اس كي او اي ار اس ان. تمام، خلينا نقول اي ار اس ان. فهتلاقيها مختلفه خالص، هتلاقيها عمليه ايه؟ عمليه اس يعني. فهتلاقي ديت ايه يا شباب؟ اشبه ما يكون ليه. طب ازاي انا يا باشمهندس؟ امال الايه هنا بكام؟ هتقول الايه بصفر، يعني المعادله دي كانها بالظبط صفر زائد ال 3 ان. فالايه هنا بكام؟ بواحد، والدي بكام يا شباب؟ والدي بتلاته. واصله الفكره يا شباب ولا لا؟ يبقى الايه بواحد والدي بتلاته. هتقول لي يا باشمهندس طب ازاي يعني؟ دي ضرب اهي. اقول لك لا، ما هي المعادله غير العمليه. يعني انت لو ملاحظ هنا انا بضرب في اللي قبلي، انا هنا معتمد على اللي قبلي، انا بقول الضرب بس بضرب في اللي قبلي. اما دي بتضرب في الاساس في الاول. يعني انا مثلا لو جيت اعوض بدي كده هقول مثلا ان السيكونس بتاعي من واحد لحد كام؟ من واحد لحد يا شباب كام؟ خلينا نقول كده لحد مثلا 10 مثلا. تمام. فخلينا نعوض كده. طبعا هي دي هتبقى بدايتها صفر، معلش صفر واحد اتنين وهكذا. طيب اول حاجه كده هتبقى الخانه الاولانيه صفر. تمام. تاني حاجه اللي هي 3 ان هتلاقيها كام؟ 3 وبعدين 6. تمام. وبعدين 9 وبعدين 3 في 4 ب 12. لاحظ كده، لاحظ كده هتلاقيها بتزيد كل مره كام؟ بتزيد كل مره 3، لان انا هنا بضرب في الاساس بتاعي. 3 دي ثابته. تمام. فدي بتغير، فانت بتجيب مضاعفاتها، فانت كل مره كانك بتزود 3، وبالتالي دي ايه يا شباب؟ دي ارثماتيك. فبس عشان تبقى الدنيا واضحه قدامي ومفهومه. اما دي هتلاقيها على هيئه الصيغه اي ار اس كي او اي ار اس ان، وهنشوفها كمان شويه وهنبقى ايه فاهمينها بالظبط. تاني حاجه ممكن يجي يقول لك هات لي الفانكشن، فمعاك حاجه زي كده عايز الفانكشن بتاعتك، فبتجيب الاي اللي هي ب2 والدي اللي هي كل مره بتزيد 2 برضه، فهتبقى 2 زائد 2 ان. يبقى دي كده الفانكشن بتاعتي الاثنين اللي هي الاساسيه، وكل مره بزود 2. بعد كده بيجي يقول لك برضو انا عايزك تجيب لي القيمه رقم كام؟ رقم 60. ففي الحاله ديت ايه رقم 60؟ يعني عايز الحد او الترم رقم 60. في الحاله دي بقول له بس بشوف المعادله بتاعتي مثلا في المعادله دي. تمام. هيبقى 2. تمام. خلينا نعملها على المعادله دي عشان بس يبقى في اختلاف بين الثلاثه والاربعه. انت عايز الايه رقم 60 صح؟ فالمعادله عندي بتقول ايه؟ 3 زائد 4 ان. فانا هنا هجيب الايه وفي ال60 هيبقى 3 زائد 4 في مش 60 بقى، هنا هتبقى كام؟ 59. 59. تمام. طيب لو جه سالك وقال لك هل ال 99 دي اصلا اكزيست ولا مش اكزيست؟ هل هي موجوده ولا مش موجوده؟ يبقى في الحاله دي خلي بالك هنا كنا بننقص واحد صح؟ في الحاله دي هنحلها كده 3 ان 3 زائد 4 ان اللي هي دي كده، واقول بتساوي 99. والله القيمه بتاعت الان لو طلعت عدد صحيح ممكن تطلع عدد صحيح، وممكن تطلع ايه؟ كسر.
لو طلعت كسر يبقى زي ايه القيمه دي كده مش موجوده. هل هي موجوده ولا لا؟ لا مش موجوده اصلا. تمام. لو طلعت كسر. طب لو طلعت عدد صحيح، لو طلعت عدد صحيح اذا هاجي هنا اقول مثلا وليكن الان دي طلعت ب5، وليكن مثلا، وليكن تمام، ده هي طلعت ب5 يبقى انا هزود عليها 1، يبقى هتبقى لحد رقم كام؟ لحد رقم 6. اما هنا كنت بنقص 1 لما اجي اجيب الترم نفسه، يبقى هنا لما اجي يقول لي دي موجوده ولا لا فبزود 1. تمام. اما لما يجي يقول لك عايز الايه في 60 فهنا بنقص 1. الموضوع كده اظن مفروض، وكل الاسئله قدامك اللي ممكن تيجي في الايه في السيكونس. هندخل على طول بقى في الجيومتريك باذن الرحمن، واشوفكم في خير في الفيديو اللي جاي. ده فيديو بس سريع كده بلخص فيه كل اللي احنا ايه، كل اللي احنا شرحناه.